10 نمدلك عقلي. Yes، يعني قال لي، قال اسمعوا اسمعوا. ما عندك حومة، ما عندك اعلام، ما عندك شخصية تقول بيا الكلام. عندي سنة ثقيل يحكي بالتمام، عندك لسان تحكي يا سيدي الحمام. نرابو في الشارع نلعب بالعشرة، بيني وبينك featuring ماشي 10. نمدلك عقلية في راسك خليها ما تحكي لي. قال لي بيني وبينك featuring ماشي 10، يعني على ال plan ديال ال featuring اللي كانون 16 و Trap King ديال كودين، يعني كودين هذاك track. السلام عليكم شباب، ان شاء الله تكونوا بصحة جيده. معكم فريق حسن، فيديو جديد و réaction جديده. نرياكتيو على ال track ديال دوزر وال Trap King بعد ما نزلت ال track ديال ال Trap King و بيك بوبا. بزاف ديال الشباب قالوا لي راه كان track قبل منه فيديو كليب دار featuring مع دوزر. نشوفوا ال track هذا كي داير، نشوفوا ال plan. يلا شباب let's go. الخوت نشوفوا ال track ديال ال Trap King مع دوزر. ال track اللي سميتو الفخ، سميتو الفخ ترابن. نشوفوا ال track هذا كي داير، نشوفوا ال plan ديالو. اش غنقول لكم قبل ما نضغطوا على play، ما تنساوش تنزلوا ديروا لنا like، شي commentaire زوين، واي track بغيتو نديروا عليه réaction. بعدا براس العام كلشي مع اللايفات وهذيك كيمشيو يديروا des lives في les scènes. يعني الموسيقى كتنزل قليله في اليوتيوب، دابا كلشي في les plateformes Deezer وهادي، ولكن ان شاء الله من بعد راس العام راه غيكونوا تراكات ان شاء الله، كلشي غينزل جديد وهادي. المهم تابوناو عندنا في القناة طبيعة الحال الى عجبكم الفيديو ديال فريق حسن. يلا الخوت عطيو الصوت، check the mic، check the الصوت، yeah مزيان بحالك. يلا let's go. رجع ضغط لي على play. دوزر ترابن Trap King. Oh. J'ai jamais baisé un mec une seule fois dans ma vie, sauf si c'est Cave les méritait bien. Tu notes ça? Sur cette idée, moi je fais confiance qu'en mon manche et en ma parole. Oh oui. L'autre est d'acier. Yes. Yeah. Trap King. Toulouse. Alger. القبة. Yes. صحابك راح تدوها في السن، تدوس عليك ما كيتشرو ميسي، يهضرو بزاف عليك علي دي ميسي. Oh oui. نلعب ما بلاسي قبة واللي استعمل الحيل معانا بكوري خلصت عليه. لا تبلاتي هادشي بان ليا داخل سخون و flow نار على نار، يعني flow رهيب. رجع لي يا خويا رجع بلاتي. انا yes دوزر Trap King in the house man. صحابك راح تدوها في السن، تدوس عليك ما كيتشرو ميسي، يهضرو بزاف عليك علي دي ميسي. ضامن ال partie ما بنلعب ما بلاسي، قبة واللي استعمل الحيل معانا بكوري خلصت عليه. Yes. 1 2 3 الكاو تقدر تستارع. Yeah oui يا سلام flow واعر. Oh لا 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 كيعجبني هذا ال flow هذا تيبدا تا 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 ويا سلام. Yes. تولوز القبة à la base. يا سلام يا سلام، كوبلي واعر ديال دوزر، يعني راه track راه من البداية ديالو مازال غيدخل trap حتى هو، غنسمعو حتى هو باينة شي عاوتاني شي صعره. عرفتي Trap King كيفرفرني يعني. Trap King featuring قبة مدرسة يا ولدي، numéro un validé. حنا لينا نجيبها تخسر، حنايا اللي ندورو لا ناجي. Yes. حنايا مالين الراب، شوف بلا ما تاجي. الهضرة في الفاضي ما نيجا غير الباجي. ترافيكانتي أجي أليكانتي. هذا الدوزر ما مكاشي مع حتى شي واحد. المهم انا اللي بان لي انه ego trip، يعني الكوبلي ديالو ego trip، يعني ما فيه حتى شي حاجة. الا كان مكلاشي مع شي واحد الدراري قولوا لنا في كومونتيرات باش دائما المعلومات نبقاو نقلبوا عليها ونعرفوها. سير اخويا، سير اخويا الدوزر عفاط. كمال بوشيك رجل في الخليقة ضحية. بوشيك. فارغ ال CV، فارغ ال casier، تقدر تبوشي. شكون الحكاية تزيد تتنازع، نجبد لك ابوشي. او نعرفكم وليات عارفين النية كيما فوجي باو. flow واعر عنده، flow واعر عنده، وال paroles lyrics يعني قاصح ديال بصح. ال punchline و les métaphores اللي دار في ال track هذا في هذا الكوبلي ديالو، يا سلام الدوزر. Je la connais, votre merdasse, c'est des Oh mots oui. qui soufflent pas. زوينة Tu n'as rien زوينة contre هاد moi. Tu le sais, et ça, je le sais. سكنتي مسموم كنتي قناص تلعب بالزلميت في وسط الكاس. oui. كنتي في دوكش الحراس، كنت كنت معاك نحطك فوق الراس. ياك الموت وحده فيكم ولا فيا، شاشيه طالبا عقلية حربيه، الساعة من ضروات كي بحال. اخويا التراب كينغ، بلاتي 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 اخويا بلاتي، رجعوا لل couplet. Je la connais, votre merdasse, c'est des mots qui connais soufflent votre pas. merdasse. Tu n'as rien contre moi. Tu n'as Je le rien sais, et contre ça, moi. je le sais. اسمع اسمع. سكنتي مسموم كنتي قناص تلعب بالزلميت في وسط الكاس. جوز على حومتي ما يفيدوكش الحراس، كنت كنت معاك نحطك فوق الراس. ياك الموت وحده فيكم ولا فيا، شاشيه طالبا عقلية. كاين اللي معاك يمكن عاوتاني، حيت قالوا لي الشباب ال track ديال بيك بوبا وعنده مشكل مع دي بلاك وشي واحد نيمار. انا ما عرفتش نيمار دي بلاك، عرفناه في ال beef ديال ما بين les Algériens وال Marocains، ولكن هاد نيمار ما عرفتوش. المهم كتبوا لينا في ال commentaire ال plan. الساعة من الضروات كي بحال السلفية، مكتوب كلاش اختصرت وحشية. ما تلبس الحر تبقى toujours مدود، عندك معزب بزهرك مسود، طالع بالسقلة وبالبزاق تهود، اسمي في الطبشور يحس روحو مقود. ما عندك حومة، ما عندك اعلام، ما عندك شخصية تكوبي الكلام، عندي سن ثقيل يحكي بالتمام، عندك لسان تاع كياس الحمام، نرابو في الشارع نلعب بالعشرة. انا على ما بان لي نرجعوا لهاد ال plan، بان لي ان وقيلا الكانون 16، حيت غادي يبقى هاد ال beef ما بين الكانون 16 وتراب كينغ غيبقى مطول، يعني ضروري في اي track ديال اي واحد فيهم يلوح الاخر شي line. الساعة من الضروات كي بحال السلفية، نكتب كلاش اختصرت وحشية. ما تلبس الحر تبقى toujours مدود، عندك معزب بزهرك مسود، طالع بالسقلة وبالبزاق تهود، اسمي في الطبشور يحس روحو مقود. ما عندك حومة، ما عندك اعلام، ما عندك شخصية تكوبي الكلام، عندي سن ثقيل يحكي بالتمام، عندك لسان تاع كياس الحمام، نرابو في الشارع نلعب بالعشرة. عرفتي les punchlines ديالها عندك بحال ديال كياس الحمام، يعني الحمام باش كتدخل عند الكسار كيكسلك، ويا سلام. بيني وبينك featuring ماشي 10، مثلك عقلي. yes yes، يعني قال لي، قال تسمعوا. ما عندك حومة، ما عندك اعلام، ما عندك شخصية تكوبي الكلام، عندي سن ثقيل يحكي بالتمام، عندك لسان تاع كياس الحمام، نرابو في الشارع نلعب بالعشرة، بيني وبينك featuring ماشي 10، مثلك عقلية في راسك خليها ما تحكي لي. قال لي بيني وبينك featuring ماشي 10، يعني على ال plan ديال ال featuring اللي كانون 16 وتراب كينغ ديال كودين، يعني كودين هذاك ال track تا هو اللي فرقع هذاك ال featuring زوين، تا هو كودين كاين 1 و 2. يا سلام. ساعة مني فيها نفسي أمارة بالسوء وخطاء، تهمتكم بالرجلة وخرجوا براءة، موضع في الراب اللي تبدل ال niveau، كي شغل واحد يعطيو داروه بريفو، صاحبي فات ال game شحال من واحد ذابح، من عي راسي من عارض ونذابح، أغنية وحدة في معركة نخرج رابح، كي يشوف روحو خاسر. أغنية وحدة في معركة نخرج رابح، بول punchline كيف هو صح. تسامح راك تسوق راسي قاعد فوق حجري، جا الكوريلا تبعت كي نخبط صدري، خمسيتو العبيد جاو يلعبوا عندي، شغل ذبح بكرة وسط الشعب الهندي، ماشي تاع راب ماشي تاع باطاي، بارد وزامل مقطع وعطاي باش يحميوه. واو قاصحة قاصحة قاصحة، رجع رجع ماشي. الكوريلا تبعت كي نخبط صدري، خمسيتو العبيد جاو يلعنوا عندي، شغل ذبح بكرة وسط الشعب الهندي، ماشي تاع راب ماشي تاع باطاي، بارد وزامل مقطع وعطاي باش يحميوك مني تخلص الباي، ما نتمسكن باش نغيب اباطاي، بشرية كي قديورة كي نضرب نوجع. شو على هاد les attaques هذا، شو على هاد l'attaque. ماشي تاع راب ماشي تاع باطاي، بارد وزامل مقطع وعطاي باش يحميوك مني تخلص الباي، ما نتمسكن باش نغيب اباطاي، بشرية كي قديورة. لوب كي داير اصاحبي. درتو فون داوت النورة، رديتو سلفي لابس كندورة. ما شاء الله. yes yes switch. العاقة ماني ماني لارا. yes. Good job، good job. يا سلام، feat واعر، track بجد شي حاجة صداع الراس. تراب كينغ ال flow ديالو كيف ما قلت لكم دائما غيبقى agressif. Les paroles ديالو ديما ديما تيكونوا، باش كيعجبني ان ال paroles ديالو من الزنقه، من street، يعني ما تيجيبش لك شي كلمه، فهمتي، ضروري من street، يعني كيرابي rap street gangsta، شي حاجة ديال بصح. الدوزر تا هوايا الكوبلي ديالو زوين، refrain دارو واعر، track كله يعني بلا ما نهضروا بزاف track زوين، يعني من ناحية الخدمه، ال mastering، من ال beats تا هوايا beats زوين، وهادشي اللي كاين. المهم vidéo clip راه شفتو les plans اللي كاينين، يعني الاخر مصور في مارسي مع العشران ديالو، تراب كينغ، العاقه، ماني البسخ، يعني راك عارفين هادشي اللي كاين. المهم الخوت، الى عجبتكم réaction على دوزر وتراب كينغ، ما تنساش تهبط دير لينا like وشي commentaire وتابونا في القناة الى عجبك طبيعة الحال الفيديو، ونشوفكم في فيديو جديد. تهلاو.